ما كان على النبي ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحد الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء
شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم